ان شاء الله. صح عيدكم والألف وانتم بخير ولا انتم العامل. بمناسبة عيد الفطر. يتنحاو كاع. اخويا صح عيدكم، عيدكم مبارك، كل عام وانتم بخير والله يدوم علينا ان شاء الله. يتنحاو كاع ما ننساو. صح عيدكم كل عام وانتم بخير. صح عيدكم كل عام وانتم بخير. صح عيدكم كل عام وانتم بخير، تقبل الله منا ومنكم ان شاء الله. رحمة ربي عيدنا لاباس والله كاع لاباس. واش تقول للامة المسلمة لا نشوفوا فيك؟ كل عام وهم بخير ان شاء الله. ان شاء الله لهنا ولا ان شاء الله لهنا برك. ان شاء الله يا رب. ان شاء الله. صح عيدكم ويقظة ان شاء الله. صح عيدكم كل عام وانتم بخير، قبل العام الجاي ان شاء الله. bon صحة عيدكم، صحة عيد المسلمين كامل، الأمة العربية إن شاء الله، صحة عيد كاع المسلمين وين ما كانوا، والله ينصر إن شاء الله اللي راهم في الحرب واللي راهم في الأزمات، ربي يفرحكم كاع إن شاء الله، وصحة عيدكم وبلادنا bien sûr هي الصح، صحة عيدكم. عيدكم كل عام وانتم بخير وربي يتقبلنا منكم منا ومنكم. صح عيدكم. صح عيدكم وكل عام وانتم بخير. صح عيدكم كل يوم انتم. صح عيدكم كل يوم وانتم بخير. عيدكم مبروك. تقبل الله منا ومنكم. صح عيدكم كل عام وانتم بخير. كل عام وانتم بخير. عقوب منا ومنكم. نعم نعم. عيدكم كل عام وانتم بخير. تقبل الله منا ومنكم. الجزائرية كاع ندعو لهم بالخير ان شاء الله والامن والاستقرار ان شاء الله. صحة عيدكم وكل عام وانتم بخير، ونلقي تحيتي لكاع جماعة عائلتي براكني. كل عام وانتم بخير، والعائلة والحومه كاع وولادنا كاع تكلي هنا ان شاء الله، وان شاء الله العقوبة العام الجاي ان شاء الله. صح عيدكم وعيدكم مبارك والعقوبة العام الجاي ان شاء الله في حياتكم وحياه la famille كاع. صح عيدكم كل عام وانتم بخير، وكل عام وانتم بخير la famille مغنوج و la famille كامل والخوال والعام وكاع الجيران وجميع الامة الاسلامية، وصحة عيدكم. عيدكم مبارك، كل عام وانتم بخير، العقوبة العام الجاي ان شاء الله. تحية للعائلة تاعي ولكل الشعب الجزائري المسلم، وتحياتي الى شعب فلسطين والى شعب الجزائر. السلام عليكم. نقول لكم كاع صحة عيدكم، الجزائريين كاع نقول لهم صحة عيدكم، كل عام يلقانا بخير ان شاء الله، وكاع الفاميليا كاع الصغار تاعنا كاع les jeunes تاعنا تاع الحومه كاع.